اشتركوا في القناة ضابط بحري سابق يسمى كلينت ايمرسون قام مؤخرا باصدار كتاب يتحدث عن مئة مهارة همة تساعدك على النجاة تعلمها بينما كان في البحرية احدهم هي كيفية تجنب الغرق حيث في كتابه يعلمك كيفية النجاة من الغرق في المياه العميقة والضحلة والمياه المرتفعة وكيف يمكنك الغرق لو تم تقييدك ويرقائك في مياه البحر على كل سيعلمك الكتاب شيئا واحد هو ان الامور من الممكن ان تحدث فجأة بينما انت لا تتوقع انها قد تحدث لك وبما انك لا تعلم كيف سيحدث ذلك فمن الافضل ان تكون مستعدا دائما وهو اول درس تعلمه ايمرسون عندما كان ضابطا بحري تريد ان تعلم كيفية النجاة اذا تعرضت للغرق الافكار التالية ستساعدك اولا حاول ان تطفو لو نجحت في ان تطفو فهذا افضل دفاع لديك لحمايتك من الغرق يمكنك عمل ذلك عن طريق ملء رئتيك باكبر قدر من الهواء الانفاس العميقة والزفير السريع سيساعدك على ذلك الهواء الذي ستضعه في رئتيك سيجعلك تطفو فوق الماء ان تطفو فوق الماء اسهل في الماء المالح عن العذب ولكنه ما زال ممكن في الماء العذب ثانيا لا تفزع ان عدم الفزع هو ليس بالامر السهل عندما تكون معرضا للموت من الصعب لا تفزع حاول ان تهدئ نفسك كلما فزعت كلما تعرضت لفرط التهوية وهو ما سيجعلك تغرق للقاع بصورة اسرع على الرغم من صعوبة الامر حاول ان تهدأ وتأخذ انفاسا عميقة ثالثا الغرق في المياه الضحلة لو كنت مقيدا لأي سبب في مياه ضحلة هذه الخدعة ستصلح تماما وحتى لو لم تكن مقيدا ما زال الامر صالحا لو غرقت للأسفل حتى القاع ثم تفوت للأعلى ستجد الشاطئ بكل سهولة عندما تصعد للأعلى خذ نفسا عميقا وهو ما سيعطيك فرصة للعثور على الشاطئ قبل الغرق رابعا الغرق ووجهك للأسفل اذا كنت تغرق ورأسك للأسفل اجعل مؤخرتك مثنية حتى يصبح رأسك متجها لأعلى الماء كلما كان وجهك تحت الماء ستحصل على هواء أقل لو كنت تغرق في مياه هائجة فمن الصعب أن تحتفظ برأسك خارج الماء ولكن دوران كامل لجسدك سيساعدك على التنفس والسباحة لأمام وهو ما سيساعدك على التحرر لو كنت مقيد ولو لم تكن مقيدا سيساعدك على الذهاب للشاطئ أسرع لو وجدت نفسك تغرق يجب أن تحمي نفسك وتصل إلى الشاطئ بأمان وتذكر حماية نفسك من الفزع سينقذ حياتك ومن الجيد أن تحاول التعرف على بعض تقنيات النجاة في مياه البحر والمحيطات لتنقذ حياتك إذا أعجبك الفيديو لا تنسى لايك والاشتراك بالقناة كما يمكنك تفعيل الجرس بجانب زر الاشتراك كي تكون أول من يتوصل بجديد الفيديوهات ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر